دايما سباغيتي ناكلوها يا هكذا يا هكذا، بصح رواحوا نديروها كيما هكا. السلام عليكم، جيتكم اليوم بصينيه سباغيتي ولا سنيوه سباغيتي خلاص في دقيقتهم فرمجه محمره مليح وما تجيكش كامل ناشفه. لازم تجربوها، سهله مهله وبنتها كي العاده لهبال تاع الدنيا. الحاجه الاولى اللي نديروها نحكموا سباغيتي تاعنا، نحطوها في الماء طيب، درت فيه شويه تاع الملح شويه تاع الزيت، تخلوها طيب من 8 دقائق حتى ل 10 دقائق. هنايا في ريسيبيون درت فيه كميه تاع الفيونداشي، درت فيه ملح فلفل كحل شويه توم بودره بصل بودره وخلطت كلش وهكذا يكون واجد. هنا نجي ندير منه كريات يكونوا بزاف صغار، تقدروا ديروا كرات كبار ولا صغار كيما تحبوا نتوما، ولا تقدروا ميم ديروا بولي اشي. هنايا في مقله فيها شويه تاع الزيت نحط كريات تاع الفيونداشي تاعي نخليهم يتحمروا مليح، ونزيد لهم زوج سنات تاع الثوم اللي كنت قطعتهم بهذيك الطريقه. وهنايا راح نزيد نص علبه تاع صلصه الطماطم الجاهزه من عند الا، راح تعطينا بنه بزاف هي السباغيتي تاعنا، وزيد ما راحش تخلي لنا لاصوص تاعنا ناشفه. ودوك نخلوها تبقبق شويه ولاصوص تاعنا تكون واجده. نروح نحضروا لا بيشاميل تاعنا في ريسيبيون، درت فيه مغرف تاع الزبده مع مغرف تاع الفارينه وكاس ونص تاع الحليب. الكاس تاعي يحمل 250 ملل، وغير عقدت لي شويه زدت لها كاس تاع كريمه الطبخ، ندير لها زوج مغارف كبار تاع الفورماج، شويه ملح شويه فلفل ابيض ولا فلفل كحل توم بودره وتكون واجده. بالنسبه للبلاطو اللي ديروا فيه ديروا على حسب حجم ولا كميه سباغيتي اللي حديروها. كنت دهنتو بزبده ونجي نشكل سباغيتي بهذه الطريقه، روليوها مليح وخلوا فراغ في الوسط باش تحطوا الفيونداشي. نحط دوك الفيونداشي بهذه الطريقه، نزيد عليهم لاصوص في الوسط ونزيد عليهم هذيك لاصوص بيشاميل اللي لازم تكون خفيفه ما لازمش تكون ثقيله بزاف. ديروها بهذه الطريقه شويه فروماج غابي وندخلوها تحمر مليح من الفوق وتقدموها بهذه الطريقه، تجي بزاف بنينه وبصحتكم.